يلا نروح جوا الخبز. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بضيافة أخوي وصديقي أبو عدنان، مسوي لنا وجبة غدا بسيطة، وهذا الغدا قدامكم، هذا السمك الزين يعني شوفه، وهذا الدجاج، وجزاه الله خير. وإن شاء الله اليوم هنتغدى وطالعين نتوكل على الله. ابو عدنان، ايش رايك بالطلعه اليوم؟ راح نتغدى ونطلع. والله انا اتمنى ما ظهر ابو عمر، لان احنا نجي من الصيد ونخلصها بالتليفون. احنا قلناها، الغاية هي الونسه ترى، مو غاية انه هاي جيتنا من مكان كنا بيه ابو عمر. إيه. دلانا عليه، هي اربيل السليمانية، وهسه وين طالعين؟ هسه راح نطلع اذا الله راد مكان ان شاء الله بي سمتي وبي قطان يعني، وهذا السمك الزين لعيون المشاهدين. خلينا نشوف والله، اللهم صل على محمد، هذا لؤز لؤز. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.